واش ندير؟ Was? Ja, komm. Das darf aber nicht sein, Mami. Bleib dich. Das wird doch schmutzig auch nicht, das Kleid. Nein. Das wird doch schmutzig, das Kleid. Nein. So. Ali? Komm! Hello everybody. Distinguished guests, Excellencies, thank you so much for being here for our event to celebrate the International Day of Women and Peace. I would like to welcome you at our educational festival, the ICT Academy for Cultural Diplomacy, and for that occasion also to highlight the role of education to bring the countries and stakeholders to be able to work with the young students can also learn from the experience of the seniors. It won't take long here. أعزائي المتابعين، هاني وليت لكم بهذا الفيديو الرائع ما شاء الله. عدى اليوم معرض يعني أروع ما يكون بحضور معالي سعادة السفير الجزائري بألمانيا. نحييه، وما شاء الله لكل الوفود اللي جات في المؤتمر هذا. ومن خلال هذا اليوم هذا حبينا أنه نبينوا التراث الجزائري والموروث الجزائري باللباس التقليدي. الله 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 يبارك، الله يبارك، ما شاء الله جا كلش أروع ما يكون. مع البداية تاع الفيديو خليتكم شوية مع الأجواء هذيك، و يعني جاء أروع ما يكون. ما شاء الله أنه العبد يفرح كي يشوف الحوايج هادو. حبيت برك نشكر كل الناس اللي ساهمت في هذا اليوم، أروع يوم. ألف ألف شكر لكم. اللباس كان حاضر بقوة، التراث الجزائري بربي إن شاء الله نوصله للعالمية، وإن شاء الله مزيد من النجاح والتوفيق، وربي يسهل لنا إن شاء الله باه ديما نرفعوا الراية الجزائرية. هذا هو الهدف تاعنا. تحية كبيرة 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 للمسؤولين، تحية كبيرة للناس اللي تعمل جاهدا باه تقدم أحسن صورة. ركزوا لي على الكلمة هذه، أحسن صورة للجزائر العظيمة. شكر أيضا للعارضات الأزياء اللي جاوا اليوم، آية، سناء، بوتشينا، أمي، عبدو ونادير، والأخت هاني. المانيه. نشكرهم بزاف بزاف، كانوا الله يبارك في القمه. وكما قلت لكم قبيت ما نساوش نشكروا المسؤولين وسعادة السفير اللي نتمنى له التوفيق في هذا العمل الرائع، ومزيد ان شاء الله من المزيد من النجاح الدائم والتوفيق. الحمد لله انه فرحتي كانت كبيرة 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 بزاف، ما تقدروش تصوروا انه استقبلنا الوفود الاجانب بهذا اللباس وهذا الحلي التقليدي الجزائري العظيم. الله يبارك. شوفوا زمام ما شاء الله، كانوا احلى حله، يعني روعه. هذه هي أعزائي المتابعين، ما نطولش عليكم بزاف، نتلاقاو إن شاء الله في حلقة قادمة. حبيت إلا أني نحط بعض المقتطفات من هذا اليوم، المعرض هذا والمؤتمر هذا اللي كان في إطار العيش معا في سلام والحفاظ على الموروث الجزائري والتعريف بالموروث الجزائري أيضا. كما راكم تشوفوا كان إلا فيه الزي التقليدي وحاجة باينة. حطينا الحلوة تاع الدراجي، استقبلنا بها الزوار والضيوف، ودرت طمينة لوصيف الله يبارك. طمينة لوصيف جات أروع ما يكون، ما من الحضور اللي كلاوها أول مرة ياكلوها عجبتهم، جات ما شاء الله. طمينة لوصيف يا حسرة شكون يعرفها وشكون مازال يديرها. طمينة لوصيف هي خاصة من العائلة تاعي، كنا ديما نديروها. على كل حال ما نطولش عليكم بزاف، تلاقاو إن شاء الله في حلقة قادمة، وإن شاء الله معا من أجل الحفاظ على الموروث الجزائري، وإن شاء الله ديما للعالمية. هكذا نقول لكم سلام وتهلاو، ونتلاقاو إن شاء الله في فرصة قريبة إن شاء الله. هذه.